صور الاعتداء على الشرطة، محاولة اقتحام الوزارة، محاولة اقتحام الوزارة، صور. الوقف وصدقني، انا منطي ظهري، انت علي ورا، انا منطي ظهري، عقد علي باوع، باوع عقد علي باوع. ضربتني ضربتني ضربتني، سوي قعدتك عشان ضربت. انت مو ضاربه، انت مو ضاربه، لا ضاربه. ليش تضرب الشرطة؟ ليش تضرب الشرطة؟ احمد الصالح يطلع. انت ضربتي، ليش ضربت الشرطي؟ ما ضارب، ضربت تسد الباب. بشغل خربط. حاليا اعتداء من قبل المظاهرين على حماية الوزارة. هاي ما تخلي يمها لا تروح. حقه براسه.